من أكبر مشاكل أطفال التوحد الانتكاسة، إن الولد يبتدي يتحسن وبعد كده يبتدي يتراجع، إن الولد يبتدي يكتسب صفة كويسة وبعدين يفقدها مرة تانية. فالنهاردة هنتناقش إيه أسباب الانتكاسة وليه بتحصل الانتكاسة وإزاي نقدر نتغلب على المشكلة دي. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على موضوع الانتكاسة، إزاي طفل التوحد ياخد خطوة لقدام وبعدين يتراجع تاني. ليه بتحصل الانتكاسة ديت؟ ودي واحدة من أهم المشاكل اللي بتقابل الأمهات وبتصيبهم بالإحباط الشديد. يعني أنت الأم بتبتدي تبذل مجهود وبتبتدي تتعب، والوضع بيبقى بالنسبة لها بتبذل كل ما هو في إمكانياتها عشان الولد يبتدي يتحسن، وتفاجأ بعد فترة شهر ولا شهرين تلاقي كل اللي هي عملته ابتدى يروح. صفة توحد قدرت تتخلص منها وبعدين ابتدت رجعت تاني. عشان نفهم المشكلة دي إزاي وليه بتحصل لازم نبقى فاهمين كويس قوي إن الانتكاسة دي ممكن تحصل لأي طفل توحد مهما كان مستواه. لكن قبل ما نكمل بس أحب أنوه إن شاء الله دكتورة حنان هي موجودة من دلوقتي في الإمارات العربية المتحدة. دكتورة حنان طبيبة أمراض التخاطب، تخصصها توحد، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التوحد اللي ممكن يتعاملوا مع أطفال التوحد. نرجع لموضوعنا. إيه سبب الانتكاسة؟ عشان تفهم إيه سبب الانتكاسة لازم تبقى فاهم حاجة كويس جدا، ألا وهي إيه؟ هل طفل التوحد بيبقى سعيد لما بيتحسن ولا لا؟ هل طفل التوحد من جواه هو عاوز يتحسن ولا لا؟ لما تيجي تفكر وتشوف طفل التوحد بيتعامل ازاي هتفاجأ ان طفل التوحد مبسوط جدا بالوضع اللي هو فيه، مبسوط جدا انه ما بيتعاملش مع حد، مبسوط جدا ان ما فيش تواصل ما بينه وبين حد، بيعشق حاجة اسمها صفات توحد. فبالطبع هو عاوز يفضل في التوحد، مش عاوز يسيبه. فانت كل المحاولات اللي انت بتعملها، الام بتعملها او حتى المركز اللي بيروح بيعملها، هو بتحصل غصب عنه، هو مش عاوزها، هو بيبقى مضطر. انت بتبتدي تضغط عليه عشان يبتدي يتحسن، دايما بتدفعه للامام عشان خاطر ياخد خطوه كويسه ويبتدي يتحسن، فبيعملها وهو مش عاوز. طيب لو انت سبته واديته الحريه ان هو يتصرف زي ما هو عاوز، فورا هتلاقيه يتراجع، هو مش عاوز يتحسن. ناخد مثال صغير عشان نفهم الكلام دوت. ولنفترض طفل توحد ابتديت تشتغل معاه لمده شهر على طاعه الاوامر، وابتديت تديله مجموعه اوامر، مثلا 60 امر في اليوم، 70 امر في اليوم، وابتديت تضغط عليه. في الاول هو بيبقى رافض، انت بتضغط عليه مره في مره في مره، يعني في خلال اسبوع المقاومه بتاعته بتبتدي تقل وبيبتدي يديك رد فعل كويس ويبتدي يتجاوب معاك. على اسبوعين المقاومه تكاد تكون انتهت. على نهايه الشهر الولد بقى مطيع في البيت. ممتاز، خدنا خطوه للامام. لكن نرجع للسؤال الاولاني، هو طفل التوحد حابب الكلام ده؟ لا، ما هوش حب، هو عمل ده غصب عنه، عمله وهو مضطر. طيب ولنفترض بعد الشهر ده الولد بقى مطيع وبيسمع الكلام، حصل ان هو جاله دور برد وانفلونزا وسخن وقعد في السرير مثلا 3-4 ايام، وفي خلال 3-4 ايام دول ماما ما ادتلوش اي اوامر. اول حاجه تبتدي تحصل ايه؟ اول ما يخرج من العيا تيجي ماما ترجع تديله الامر، هيرجع للرفض، هيرجع انه مش عاوز ينفذ، هيرجع للتمرد، هيرجع للعياط، هيرجع للبكا، ما هوش عاوز ينفذ. طب ايه اللي حصل في ال4 ايام دول؟ ببساطه هو تخيل انه خلاص ال4 ايام دول طالما هو ما خدش فيهم تدريبات، فخلاص ماما ما بقتش عاوزاني اتدرب، فحريتي رجعت ليا تاني. وطفل التوحد لما يبقى حر بيختار اللي هو بيحبه، وهو بيحب ايه؟ انه يبقى بلا اي قيود، يعمل اللي على مزاجه. وعلى مزاجه ايه؟ هو مش عاوز يتواصل فما بيتواصلش. فبالتالي المجهود اللي انت عملتيه شهر، لو انت الولد جاله دور برد 3-4 ايام، هتلاقيه بعد ما يخرج من الدور ده كل اللي انت عملتيه ابتدى يروح وسيطرتك ابتدت تروح. طيب عشان نبقى فاهمين القصة دي كويس قوي، ان اي مسافة او اي حرية هتبتدي تديها لطفل التوحد، تأكد انه هيبتدي يرجع لورا. طيب ده معناه بقى ان انا هفضل طول عمري بعمل كده مع طفل التوحد؟ لا، انت ما تفضلش طول عمرك تعمل كده مع طفل التوحد. لما نيجي نقسمها بالتوقيت كويس، هي القصة بتتقسم يعني اول 6 شهور وتاني 6 شهور. يعني السنة بتوع التدريب بتوعنا في طفل التوحد متقسمة أول 6 شهور وتاني 6 شهور. أول 6 شهور أنت ما بتسيبهوش لحظة،
ما بتدلوش اي نوع من انواع الاختيار ابدا. هو دايما انت ماما مراقباه، ماما بتراقب كل غلطه هو بيعملها، ماما بتمنعني ان انا اتصرف تصرفات التوحد، ماما فوق راسي، ماما ما بتسيبنيش لحظه، ومش ممكن هرجع لاي صفه انا اتعلمت ان انا اسيبها ارجع لها تاني، لان ماما مراقباني 24 ساعه، ومجرد اي محاوله مني بعملها بلاقي ماما واقفالي بالمرصاد. وخاصه اطفال التوحد اذكياء جدا، وابتدي كل شويه يبتدي يعمل لك بالونة اختبار، يعمل لك تيست يشوفك رد فعلك هتعمل ايه، يعمل غلطه من الغلطات القديمه ويستنى رد فعلك. لو لقاك سكت ده معناه يفهم خلاص ماما سمحت لي ارجع للتصرفات القديمه وابتدي اكمل فيها. فهو اول 6 شهور بتبقى مراقبه لصيقه، يعني بشكل لا تتخيلوه، لازم تبقي فوق راسه، لازم تبقي معاه لحظه بلحظه. طيب ايه اللي بيحصل بقى بعد 6 شهور؟ اللي بيحصل انه بيبتدي يتعود على التحسن. بمعنى ايه؟ بمعنى انه خلاص بقت بلت ان، بقت جواه، بقى هو اتعود، بقى له 6 شهور بينفذ اوامر. فبقى لما تسيبه بعد 6 شهور هو خلاص، حتى لو انت سبته، حتى لو انت سافرت، حتى لو هو خلاص هيبتدي يسمع الكلام ويبتدي ينفذ الاوامر، لانه خلاص 6 شهور كفيله انها تغيره من جواه، وتخلي العاده اللي انت حاولت ان انت تدخلها جوه ابنك ان هو يحتفظ بيها وان هو يعملها، خلاص بقت جواه مش هيسيبها. فانت اي صفه انت هتبتدي تعلمها لطفل التوحد بالذات في البداية هتفضل وراه 6 شهور ما تسيبهاش ابدا لغاية ما تبقى بلت ان. طب بعد 6 شهور هعمل ايه؟ ولا حاجة. بعد 6 شهور انت خلاص بتسيبه، بتبتدي تديله شوية حرية، لان انت خلاص في خلال 6 شهور دول المفروض ان انت اتخلصت من اغلب صفات التوحد، وبالتالي طفل التوحد خلاص هيبقى مجرد مراقبة من بعيد، بس هو خلاص اتعود على النظام، عارف النظام، عارف ماما عاوزة ايه، عارف ايه المطلوب منه، وهو اصلا روتيني. فانت قدرت تحول الصفات الكويسة اللي انت علمتها له الى روتين في حياته. بعد 6 شهور مش هيسيبها تاني، وتبقى انت خلاص الموضوع بالنسبة لك استقر. لكن ال6 شهور الاولين ما فيهمش اي نوع من انواع الاستقرار. وبالتالي انت مثلا علمته طاعة اوامر، خلاص بقى مطيع بعد اول شهر، انت هتفضل مراقبه خلال ال6 شهور اللي جايين دول، ان مش ممكن تديله امر وهو ما ينفذوش وتبقى فوق دماغه. بعد 6 شهور ما ينتهوا خلاص هو هيفضل يعني 10 سنين لقدام هو بيسمع الكلام. هنمسك ده بقى في كل صفة من صفات التوحد، او كل حركة من حركات اللي احنا عاوزين نعلمها له، او اي حاجة كويسة. الكلام نفس القصة، لما بتيجي تعلمه الكلام ويبتدي يتكلم معاك هيتكلم بالطلب، يعني انت بتطلب كلمة هو بيديها لك، غير كده هو ما بيتكلمش. لكن انت لو سبته وما طلبتش منه الكلام ماشي، 2 3 هتلاقي اللي انت عملته ده رجع. نفس القصة، كل صفة انت بتعلمها لطفل التوحد بالذات في ال6 شهور الاولى دول لازم تضغط عليه فيهم، لازم تبقى مراقبه 24 ساعة عشان خاطر ما يفقدهاش. طيب امهات كتير جدا بتبتدي تشتكي لي تقول لي انا ابني اتعلم مهارة معينة، اتعلم يدخل حمام، والولد خلاص ابتدى يدخل حمام والولد بقى كويس، بس رجع لها تاني. السؤال هنا طب ومين سمح له انه يرجع لها تاني؟ طب انت الموضوع ما بقاش فجأة، ده هو كل الحكاية ان هو عمل لك اختبار تيست، مرة عمل حمام بره، لقاكي رد الفعل بتاعك ان انت ما كانش قوي قوي، فابدا بالنسبه لك كأن اديتيله يعني كارت بلانش، او اديتيله علامه خضراء، اوكي خلاص جو انت ممكن ترجع للصفه القديمه، فابتدي يرجع فيها. لازم دايما يبقى رد فعلك حازم جدا مع اي محاوله ابنك طفل التوحد بيبتدي يعملها عشان يرجع لورا، ودي بالنسبه لك ما فيهاش هزار. الخطوه اللي احنا بناخدها لقدام ما بنرجعهاش، الحاجه اللي احنا بنتعلمها ما نفقدهاش. بالنسبه لك دي بالنسبه لك خط احمر ما فيش فيه هزار، هنفضل دايما ماشيين لقدام. وارجوكي دايما تبقي فاكره طفل التوحد ما بيتحسنش الا تحت ضغط، بتفضلي تضغطي عليه لغايه ما يتعلم المهاره الجديده، وبعدين تبتدي تراقبيه لمده على الاقل من 4 ل 6 شهور في المهاره الجديده دي، بحيث ان خلاص تتحول وتبقى عاده جواه، فبالتالي اموره تبقى جيده وما يبقاش عنده اي مشكله فيها. لو سبتيه بعد 6 شهور خلاص هو بيبتدي يتعود عليها. النقطه الثانيه كمان لازم تبقوا فاهمينها كويس قوي، ان طفل التوحد كل ما بيكبر كل ما ذكائه بيزيد. يعني مثلا دلوقتي انت بتتعاملي مع طفل عنده 2.5 سنين، الطفل دوت بيبتدي يقاومك، ومعروف ان طفل التوحد مش ممكن يلاقي نقطة ضعف في ماما وما يستغلهاش، مش ممكن يلاقي نقطة ضعف في موقف معين ما يستغلوش. مثلا على سبيل المثال مشهور قوي انه لما بيجي الضيوف او بنخرج بره، طفل التوحد بيستغل الموضوع ده استغلال يعني مش ممكن تتخيله عامل ازاي. العلاقة دايما ما بينك وبين ابنك عاملة زي لعبة الشطرنج، 2 اذكياء بيلعبوا بعض،
كل واحد فيهم بيدور على نقطه ضعف التاني عشان خاطر يبتدي يضغط عليها. هو بيدور على نقطه ضعف ماما عشان يضغط عليها ويرجع للتوحد، وانت بتدوري على نقطه ضعف ابنك عشان تضغطي عليها عشان ياخد خطوه لقدام. فانتوا دايما عكس بعض، لكن في النهايه مين اللي هينتصر؟ مين اللي هيقدر يفرض ارادته على التاني؟ مين اللي مش هيستسلم؟ وبالتالي كل ما طفل التوحد بيكبر كل ما ذكائه بيزيد، وكل ما قدرته على المناوره والهروب بتزيد، كل ما بيبقى اسلوبه ان هو يبتدي يتراجع لورا بيبتدي اكثر ذكاء. فعادي جدا طفل التوحد تلاقيه فجاه عرف يضحك عليكي وعرف يلاقي نقطه ضعف انت مش واخده بالك منها ويستغلها ويرجع لورا. عشان كده دايما لازم تبقي وراه 24 ساعه، اوعي تسيبيه. المراقبه التامه لاي صفه انت بتعلميها لابنك لمده 6 شهور واجبه، دي ما فيهاش هزار. لو انت عاوزه ابنك يتخلص من التوحد، يتخلص من صفات التوحد، انت 6 شهور مراقبه 24 ساعه، سواء انت او والده او لو عنده اخوات كبار او حتى في المركز. مش هسمح لك ترجع لورا تحت اي ظرف من الظروف. دي تقريبا كانت ملخص ازاي تقدر تتعامل مع الانتكاسه. يا رب ان شاء الله يكون الفيديو ده يعني فيه افاده ليكم، واتمنى ليكم التوفيق باذن الله سبحانه وتعالى. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، وما ننساش نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه بتاعتنا على اليوتيوب.